ممكن صعب قوي يتكرر عادل امام، انا شايف كده. صعب قوي ان الواحد يبقى محافظ على نجاحه، محافظ على نفسه. صعب قوي يبقى هرم، ممكن يبقى هرم، بس في اهرامات بتبقى واقفه على بوزها، يعني مقلوبه. ده مش هرم، ده قمع. استاذ عادل، يعني مش عارف اقول ايه، انا بحبك. انت كفايه الحب اللي جواك. وبعدين كل شويه بقى، كل شهر بيغير تليفون، يروح باعت لي ماشي، يقول تليفوني الجديد بقى كده. ايوه ما بكلموش انا.